سبحان الله كاين شي امراه خير وسلام شي امراه تبارك الله بعقلها ناس على وضوء كتحلم شي حلم زوين كتصبح تعاود الراجل الحال نحلم يا الحبل عاود بيض وانا هز الورد شويه انت كتشرب الحليب شويه زعما وليد صغير لابس البيض شويه راكب على العود شويه جا النحل شويه عطيت كاس تاع العسل اش قال الحاج هذيك شي حجه اخرى ان شاء الله غنعاودها انا وياك شي مسخوطه ناعسه ساليه مغتهت وتحك في راسها واحد الراس عندها مقعد فوق كي داك الشطب كيطرقوه الكراول ودي وراسها دايره فيه لوقين عمك شتي الراس دايره فيه لوقين خاف فيه برد الى غا تحت الفجر ونحلم لا خير لا سلامه سلامه لا خير زي ما انت شعلتي بعافيه شويه وقفت استافيت ها شويه جاك واحد الكلب جاهل عاد دقيات الخير شويه زي ما جريتيني انا هذا غا حلم جريتيني شويه انا تسلت كاين واحد البير كاين بير انت من البير هاي وانا من البير يا شويه شديتيني هودنا بجوج جابني الفيقه ولاش فيقه لاش لاش فيقه كن عزتي ونهار ماتت هاد المراه نهار تقاد الاجل توفات غادي راجلها مع الكنازه راجلها هذاك نيت غادي مع الكنازه الناس يقولوا لا اله الا الله هو كيضحك كيضحك والناس لا اله الا الله ويسولوا شي وحدين برانيين شي ناس غا حضروا الجنازه جابتهم مع الوقت تدفنوها وراجعين ويقول لي اشري السلام عليكم وعليكم السلام شتك حنا كان ليلة يلا انت كتضحك كيفاش هاد السيده شكون هي تفنى مرتي مراتي نفسي وما كتضحك ودي كنضحك ديما كتلبس حوايج ما تقوليش في غاديه ودرك كنضحك عرفتها في غاديه ديما تلبس حوايج وتزيد ما تقولي في غاديه واليوم علاش كنضحك عرفتها في غاديه ما رجعاش بطل في نسابك اه النساب راه مزيانين ولكن بعدهم التساع ماشي تزوج هالنقب هالنقب هاو تبع دوك الشميت تعالي تزوج بنت عمو ها بحالها تبيح من غلمو بحالها جاب الدي بالغلمو دي من سيبتك عندك وخوت المرا في الدار كنا نصحوا لك مع البجر كي شي تايفي ونسيبتك انا راه ما ناكل المعزي تاكلي الدحشي واحد المراه عندنا من العروبيه هي وبنت المدينه تخاصموا وحده من المدينه وحده من العروبيه تخاصموا ها بدات يا بنت المدينه هي الهماج هي الحيوان ما تعرفي ديري ميساج ما تعرفي فيسبوك والعروبيه عندنا شد بواحد السروال ما عندو لاستيك يا ودي الفيسبوك امرنا ما كليناه فيسبوك يتكلم يا ويلي يا ويلي واحد الراجل مسكين نية الله راجل كبير جاب واحد بوطه صغيره بيعمرها بحانوت بوطه صغيره بيعمرها بحانوت وتعرف ذوك الناس القدام ما يعرفوا يصوبوش الراس تاع البوطه جابها براسها قال لها الشريف الله يرضي عليك وليدي عمر لي هاد البوطه وزير هاك الراس واخا الوالد واخا صايبها ليه حتى عند واحد